والو ما خلصتوش. فهمتني دوك شنو حاب نقول لك؟ فهمتك. انا شوف، انا من طبيعي ما نلوم حتى واحد parce que كل واحد والظروف ديالو. بصح انا انت ربيع، انا كنت نتعامل معاك انت راك فاهم، وخطره وزوج وثلاثة واربعة وخمسه، تقول لي نهار اثنين، نهار الاربعاء، نهار اثنين، نهار الاربعاء، تروح la crédibilité ديالك، راك فاهم، ما نوليش نقدر نتعامل معاك. يعطيك الصحه. انا في le cas تاعي صرا لي هكذا، ومن بعد مور هاد الشيء كاع يتيك وليت نحس شغل انت انسان dérangé، la شغل la maltraitance، راك فاهم. دوكا حبيت نسقسيك، انا décidé نروح، OK معليش، نبعث لك préavis تاع 15 jours، عندك 15 jours تخلصني ولا انا حنولي libre. Or que انا داير لك clause libératoire، انا l'équipe باش l'équipe تستفاد داير لك clause libératoire تاع 3 مليار باش نروح انا. انا داير لك clause libératoire تاع 3 ملاير باش نروح، باش l'équipe تستفاد. ونبعث لك préavis تاع 15 jours تخلصني ولا انا نولي libre، وانت في ال 15 jours هادوك ما تعيطليش même pas في تليفون. تقدر تعيط لي في تليفون، تعيط لي للبيرو، نضربوا انا وياك، بصح في البيرو بيناتنا تقول لي ماشي حق عليك، دفعت لي وهادي وهادي، نقدروا نتفاهموا. بصح كيفاش انا نبعث لك préavis تاع 15 jours، انت appel ما كاش، donc انت حابني نروح، راك فاهم؟ Parce que انا لو كان قعدت كاين عفايس ما يصراو، انا ما يعجبونيش، وكي كنت ما يصراوش. انا في الصيف décidé ما نروحش. عباك علاش décidé ما نروحش؟ Parce que انا انسان ماشي ingrat، انا l'équipe هادي وقفت معايا، راك فاهم، وحلت لي البيبان، ما نروحش ونخليها، راك فاهم، ما نروحش ونخليها. تخمم مليح. ما نروحش ونخليها. وكان نقول هكذا ماشي باش الناس زعما شغل يستعطفوا معايا ولا لا لا، انا نقول هكذا parce que انا داير هكذا. هما شوف، احنا القبائل نقولوا JSK تساعد والسوق، فاهم؟ اقسم بالله اللي زاد في كلامه زاد في عذابه. نهار رحت عيط لي انسان كبير في تليفون ما نعرفوش، عيط لي: واش راك، ça va ça va؟ قلت له: ودي والله ما عرفتكش. قال لي: والله ما تعرفني، انا supporteur. قال لي: وليدي، قال لي روح مهني، قال لي l'équipe هادي، قال لي تخدع لي يخدعها، فما تخدعش لي ما خدعهاش، قال لي انت ما خدعتهاش. الحمد لله. انا نهار décidé ندفع ودفعت، جاو عندي الناس، ما نقولكش شكون الناس باش ما نهدرش، بصح جاو عندي الناس agressaوني الناس. كيفاش agressaوك؟ ما فهمتش. جاو عندي، entraîné في دراع بن خده، حبط من الطوموبيل، جاو عندي في ثلاثة ولا في اربعة وسبوني، ونزيد لك حاجه، حقروني، ماشي سبوني، وناس كبار. نقول لك علاش؟ Parce que انا انسان correct، ما كاين page نخلصها، ما كاين واحد نخلصو، ما كان والو.